القي شغل؟ لا ما القي. القي شغل؟ لا ما القي. لا انا لازم القي، قابل اظل بدون فلوس هيجي. ها بابا. اهلا، هلا برمضان. ايش عندك؟ طابله هاي الدخوليه القويه، احكي لي ايش عندك. لا بابا، ما عندي شيء، بس اريد منك شيء بابا. وشنو هذا الشيء يا رمضان؟ بابا، وديني المسبح، اريد اسبح. والله من حقك يا بابا، الجو حار وانت لازم تسبح حالك حال الناس. انا لازم اوديك وبيدي اسبحك بالصابونه، امشي. فلوس ماكو، مو هالسالفة. انت ليه تحكين؟ ايش بيج انت مخبلة؟ انا لازم احصل فلوس. دروعي هالشغلة مالفي، خل اروح اغط الناس، خل اغطوله. هاي شباب. هلو كنان، شلونك؟ انا زين، انتم وين تريدون تروحون؟ والله يا كنان الجو حار ورمضان يريد يسبح حاله حال هاي الجهال كلها قاعد تسبح بالمسبح، فقلت خله اوديه. يمي، انا ودي اسبح، انا ابو المسابح. اه حلو، انت ابو المسابح؟ ايه. انت تعرف تسبح؟ ايه عدولي. يعني full سباحتك؟ ايه full، طينا فلوس وانا وديه. ها يعني الشغله بفلوس؟ زين، ايش قد انطيك فلوس؟ 10,000. 10,000؟ ايه. رمضان مو هوايه؟ ايه. لا راح انطيك، شو اسوي له؟ هي بس هالعشرة بغت عندي، راح انطيك اياها وانت ودي ما طول انت ابو المسابح. إيه. سبح لي السبحه زينه. إيه. هاي العشرة، الله وياكم، دير بالك عليها. ايه. رمضان. ها كنان. هذا المسبح، يلا طب اسبح. ها شديتك. كنان. ها. ابى اغرق وطلعني، ما اقدر. ايه نسيت شبيك. انا ما اعرف اسبح. عودي. ها. جاي تسوون؟ نريد نسبح. ولكم انتم تعرفون تسبحون؟ ايه. شنو ايه شنو لا؟ لا تشايف انت تعرف؟ ايه. ولك انت هالقد ولك انت مال مشروع وانت مو بن حيدر، شو وقت تعلمت تسبحون؟ الزم ملابسك الزم، ايش جابكم للمشروع؟ هذا ودوني المسبح. وك يا مسبح جايبك للمشروع، خلي خابر ابوك. لك هذا رمضان وين صار؟ راح يسبح لو ايش راح يسوي؟ تاخر هواي، موبايلي يدق. الو. حيدر تعال تعال شوف ابنك على المشروع، هو هذا ولد ما اعرفه صغيروني. شنو؟ يم المشروع؟ لك معود راحوا للمسبح. يلا تعال على السريع، انا ترك على المشروع. ايه يم الجسر، يلا على السريع. لا لا ماكو شيء، هي اني جاي ابني. خليني ازيح، خليني اجي حيدر. سمليها سمليها. يا جفني يلا جي. تعال يمي تعال. هاك يا. تعال يمي، انت مو قلت اوديه للمسبح، ايش جايبه للمشروع؟ اخي ابويا. جيبوا وشك النوم. تريد وجهي؟ ايه. وال10,000 وينها؟ تعطيك اياها. متأكد؟ إيه. يلا هات. يا ابويا الزموك.